Bonjour chers managers, مرحبا بكم في هذه الحلقة هذه من لا سيري ديال فينانسمون اي بايمون انترناسيونال. دونك هذه الحلقة الرابعة بعنوان لي ريسك. هذه لا بارتي الثالثة في لي ريسك. اي بيان سور هذا لو كور هذا رياليزي بار لا شين يوتيوب دي اس. دونك نبداو كوم دابيتود بواحد الرابيل غنشوفو فيه شنو تريتينا في لي زيبيزود لي دازو. دونك في اول ايبيزود شفنا اون انتروداكسيون جينيرال، هضرنا فيه على لو موديول سا ريبريزونت كوا، شنو غنقراو فيه. هضرنا على لو بلان اللي عندنا 3 chapitres. Le premier chapitre les risques, le deuxième chapitre les moyens de financement et le troisième chapitre c'est les moyens de paiement. هضرنا في ليبيزود الثالث هضرنا على لو ريسك كوميرسيال، و ليبيزود الرابع هضرنا على لو ريسك بيي. شفنا شنو هما لي كاركتيرستيك ديال هاد لي ريسك هادو، وامتى كيكونوا عندنا هاد لي ريسك، وكيفاش اننا ايفيتيهم في لي زوبيراسيون ديالنا. دونك في هاد ليبيزود هادي غنهضروا على لو ريسك دو تو دانتيري. ديجا باش نفهموا شنو هو ديجا لو تو دانتيري ولا شنو هو لانتيري، غنحط لكم في الديسكريبسيون لين ديال واحد لا فيديو تفرجوا فيها باش تفهموا مزيان هاد لانتيري و لو تو دانتيري. دونك نبداو لو كور ديالنا. دونك لا بنك المهمه ديالها عندها جوج ديال المهمات. دونك سواء انها تعطي دي كريدي دي زامبران، الناس اللي كيحتاجوا الفلوس كيمشيو عند البنكه باش كياخذوا كريدي، الناس ولا شركات، سواء ان هاد الناس هادو شاطوا عندهم الفلوس وكيمشيو ويخبيوهم في البنكه. في هاد الحاله كنسميوها بلاسمون. دونك هنايا عندنا جوج ديال لي زوبيراسيون اللي كدير لا بنك، سواء انها كتعطي دي زامبران ولا كتعطي دي كريدي، سواء كتاخذ دي بلاسمون كتشد الفلوس كتخبي للناس الفلوس. وفي هاد لي دو زوبيراسيون كاين عندنا لو تو دانتيري. الا الناس خداو دي كريدي من عند البنكه خصهم يرجعوا هاد لو كريدي هذا افيك ان انتيري. سينو الا الناس حطوا فلوسهم في البنكه، كاين عندنا في الحاله هذه تاع البلاسمون عندنا جوج ديال لي كان عندنا كونت كورون و كونت بلوكي. الا كان كونت كورون ما كيكونش هذا لو تو دانتيري. شنو هو كونت كورون؟ كونت كورون هو انك كتكري واحد لو كونت في البنكه كتحط فيه فلوسك، ولكن عندك الحق انك تخدم بهذوك الفلوس وقت ما بغيتي. دونك وقت ما بغيتي تقدر تخدم بهذاك الفلوس، سواء باغ شايك ولا باغ كارت بانكير، ولا كتمشي راسك كتيري من البنكه. سينو كاين كونت بلوكي. هاد لو كونت بلوكي انك كتحط فلوسك في البنكه، وفي لو كونطرا كتسيني امتى غادي تجي تاخذ فلوسك، واش من هنا العام، من هنا العامين، من هنا 3 سنين. في هاد لو كونت بلوكي هو فاش كيكون عندنا لانتيري. سينو في لو كونت كورون ما كيكونش لانتيري. اون باس. دونك لا بنك كتعامل مع جوج الانواع ديال لي كليون ا كاتيجوري ا و كليون كاتيجوري بي. دونك في لي كاتيجوري ا دونك البنكه كتعطي دي كريدي لهاد لي كليون هادو، alors que pour les clients B هما اللي كيعطيو فلوسهم للبنكه، كيحطوا فلوسهم في البنكه بلاسمون. ils placent leurs épargnes في لا بنك. دونك نشوفوا شنو كدير لا بنك في كلا الحالات. في لا كاتيجوري ا اللي ديجا خدات الكريدي، من بعد واحد المده البنكه كترجع فلوسها. دونك لي كليون ا il rembourse la banque كيرجعوا الفلوس الكريدي اللي خداو ديجا من البنكه كيرجعوا ليها، وهذا لو رومبورسمون كيكون فيه لانتيري. alors que pour les clients B دونك البنكه اللي كتعطي لو رومبورسمون هي اللي كترجع لهم الفلوس. علاش؟ حيت ديجا في الاول هي خدات الفلوس، دونك كترجع الفلوس افيك لانتيري بيان سور. لو رومبورسمون ديجا لو رومبورسمون سواء اللي كيديروا لي كليون ولا اللي كدير لا بنك كيتقسم جوج الانواع، جوج ديال لي بارتي باردون. كاين فيها كيتكون من البرينسيبال ومن لانتيري. وكيف قلت لكم باش نفهموا شنو هو البرينسيبال وشنو باش نفهموا مزيان هاد لانتيري هذا، تفرجوا في هذيك لا فيديو اللي غنحط لكم اللين ديالها في الديسكريبسيون وغتفهموا مزيان. دابا البرينسيبال و لانتيري. مثلا مشيت عند البنكه وتسلفت من عندها واحد 50 مليون، واحد المده خصني نرجع ليها الكريدي اللي خديت زائد لانتيري. دونك البرينسيبال اشنا هو اللي غنرجع في الرومبورسمون. البرينسيبال هو ديك 50 مليون اللي ديجا خديت انا في الكريدي، هو المونطون اللي خدينا في الكريدي، هذاك هو البرينسيبال. داكشي اللي فوق 50 مليون هو لانتيري. مثلا رجعت ليها اون فان كونط رجعت ليها واحد 70 مليون، دونك البرينسيبال غير 50 مليون و20 مليون كلها انتيري. دونك هاد الانتيري كيفاش كيتحسب عن طريق واحد البورسونتاج كيكون ديجا في لو كونطرا نهار سيني لا كونطرا مع لا بنك، فاش غناخذوا كريدي ولا فاش غنعطيوها، فاش غنحطوا ان بلاسمون غنسنيو كونطرا على حساب لو تو دانتيري.
هذاك لو طو دانتيغي كنطبقوه على لو مونطون اللي هو البرينسيبال كنضربوه في هذاك لو مونطون ديال اللي ديجا في المونطون برينسيبال اللي هو سوا لو كريدي ولا البلاسمون فوا لا دوري شحال دوك الفلوس شحال بقاو عند البنكه ولا شحال بقاو عندي في حاله الكريدي دونك هذاك لو مونطون اللي غيعطينا هو لانتيري دونك لو رومبورسمون كيتكون من دو بارتي برينسيبال اللي هي لو مونطون اللي خدينا ولا اللي عطينا للبنكه لانتيري هو داكشي اللي زايد على البرينسيبال في الرومبورسمون هو الكماله ديال لو رومبورسمون le taux varie dans deux sens différents. Soit il augmente, soit il baisse. Donc le taux d'intérêt يقدر يطلع يقدر يهبط. Donc c'est rarement فاش كيبقى stable. Donc شنو هما لي كا فاش انه غيشكل خطر ولا غيشكل ان ريسك على الكاتيجوري ا وشنو هو لو كا فاش غيشكل فاش غتشكل لا فارياسيون ديال لو تaux d'intérêt خطر على لي كليون بي. دونك لا بنك دابا غنشوفوا الحاله ديال كليون ا كاتيجوري ا يعني الناس اللي كياخذوا كريدي لا بنك غتعامل مع كليون ا غتعطيه ان كريدي بواحد لا سوم اكس من بعد ملي غادوز واحد المده هاد لو كليون هذا غيعطي ان رومبورسمون لا بنك هاد لو رومبورسمون اشنو فيه اون سوم y اللي هي اكس بلس لانتيري دونك نشرحوا شنو كيوقع في تي 1 اللي هي اللحظه هي في لا دات الاولى لو كليون كياخذ كريدي من عند البنكه كدوز واحد المده من الزمن لو كليون كيرجع الفلوس للبنكه في تي 2 كيرجع ليها principal plus l'intérêt. Dans ce cas, le client doit rembourser l'intérêt à la banque. Le risque existe pour le client lorsque le taux d'intérêt pendant T2 est supérieur à celui de T1. Donc le cas de l'augmentation de taux d'intérêt. Et l'inverse pour la banque si le taux baisse en T2. Donc il s'agit d'un risque pour la banque. نشرحوا هادشي دابا حنايا كنتسنيو في T1 كنتسنيو كونطرا كيكون مع لا بنك لأننا خدينا كريدي وخصنا نرجع ليها لو كريدي ديالها دونك كيكون عندنا في تي 1 في اللحظه 1 ولا في لو طون 1 كيكون عندنا لو طو مثلا هو 2% في لو جور في لا دات ديال لو رومبورسمون اللي هي تي 2 غنشوفوا لو طو واش تبدل ولا لا الا بقى هو 2% دونك هنا ما عندناش مشكل دونك غنخلصوا نفس لو طو الوغ الا طلع ولا الا طلع لو طو ولا الا نزل لو طو هنا غيكون مشكل عند من غيكون مشكل الا طلع لو طو وعند من غيكون مشكل الا نزل لو طو على حسب هاد لا ديفينيسيون اللي عندنا ولا هاد الريزومي اللي عندنا لتحت قلنا بور لو كليون الا طلع لو طو كيكون عنده ان ريسك علاش حيت هو نورمالمون في تي 1 داير في بالو غيخلص غير 2% الوغ في تي 2 لقى لو طو هو 3% ولا 4% الدوبل دونك غيخلص الدوبل تاع داكشي اللي كندير في حسابه هو ما كانش موجد لهاد لوغمونطاسيون دونك جاتو على غفله دونك هنايا ان ريسك بالنسبه ليه غيخلص اكثر دونك هذا هو لو ريسك دونك عوض ما يخلص 2% غيخلص 4% دونك وهذا مشكل وجنا هنايا اونتر بارونتيز كنهضروا على دي سوم كبيره كل ما كبر لو مونطون لانتيري كيكبر ونزيدو عاوتاني الا زدنا طلعنا لو طو دانتيري دونك لا سوم غتزيد تكبر بزاف دونك واحد لا شارج اللي هي كبيره بزاف العكس بالنسبه لا بنك الا نزل لو طو كان في تي 1 2% وفي تي 2 ولا 1.5% هنا راه لا بنك اللي خاسره حيت لا بنك غتخلص في قل دونك انا لا بنك في الاول كتقول مع راسها غنتخلص في 2% غنربح 2% الوغ في تي 2 ملي وصلت تي 2 الوقيته تاع الخلاص لو طو كان هو 1.5% يعني خسرات في 0.5% دونك هادي سي اون بيرت دونك هذا ان ريسك بور لا بنك دونك اي نون ماشي بور لو كليون حيت لو كليون او ليو باش انه يخلص 2% غيخلص غير 1.5% دونك هذا راه مزيان لو كليون غيخلص قل سينون في لو كا فاش لو طو كيتزاد راه مزيان لا بنك الا تزاد لو طو راه مزيان لا بنك ديما الا كان ريسك بالنسبه للكليون كيكون افونتاج بور لا بنك ولا كان ريسك بور لا بنك كيكون افونتاج بور لو كليون حيت الا كان لو طو في الاول في تي 1 هو 2% وفي تي 2 ولا 4% لو كليون غيخلص كتر دونك هذا ان ريسك مي لا بنك غتشد فلوس كتر غادي تخلص بكتر من داكشي اللي كانت دايره في حسابها ندوزو دابا نشوفو الكاتيجوري الثانيه لا بنك غتعامل مع الكليون كاتيجوري بي
دونك لا بنك غتاخد الفلوس من لي كليون. دونك لي كليون بي غادي يعطيو فلوسهم للبنكه، غيحطوا دي كونت كورون، غيحلوا دي كونت بلوكي باردون في لا بنك. من بعد غادي يجيو ياخدوا فلوسهم. دونك لا بنك غتعطي لو رومبورسمون، و لو رومبورسمون بيان سور فيه برينسيبال اي لانتيري. ونشيماتيزيو هادشي في لاكس دو طون. دونك في تي 1 لو طون 1 كاين عندنا لو بلاسمون، يعني في هاد لو طون 1 في هاد لو مومون هذا لو كليون كيمشي كيحط فلوسو في البنكه، كيحل ان كونت بلوكي. دونك سوا ديزون ان لانتيري كاين مثلا هنايا هو 2% كيف ديما. في تي 2 كيكون لو رومبورسمون بعد واحد 6 شهور ولا عام، كيكون لو رومبورسمون كيمشي للكليون كيجيب فلوسو، يعني لا بنك كدير لو رومبورسمون. Dans ce cas, la banque doit rembourser l'intérêt au client. Le risque existe pour la banque lorsque le taux d'intérêt pendant T2 est supérieur à celui de T1. يعني العكس ديال اللي شفنا في الأول. Donc le cas de l'augmentation du taux d'intérêt. Et l'inverse pour le client. Si le taux baisse en T2, donc il s'agit d'un risque pour le client bien sûr. C'est-à-dire, donc T1, le client جا حط فلوسو في البنكة. كان هنا le taux مثلا هو 2% في T1. هو 2%. في لا دات ديال لو رومبورسمون فاش لو كليون غياخد فلوسو في تي 2 كان لو طو مثلا هو 5%. دونك هذا سي ان ريسك بور لا بنك. علاش؟ حيت لا بنك في الاول في تي 1 عند بالها غادي ترجع غير 2%، غتعطيه غير 2% كوم طو دانتيري. الوغ في تي 2 لو طو دانتيري ولا 5، دونك خصها ترجع ليه اكثر من الدوبل. يعني اوليو تخلص 5% غتولي اوليو تخلص 2% غتخلص 5%. سيتاتير مثلا كل 100 درهم غتخلص عليها في الاول كانت غتخلص 2 دراهم، دابا غتولي تخلص 5 دراهم، يعني تزاد عليها في كل 100 درهم تزاد 3 دراهم. و لا سوم غتكون ولا سوم كبيره. دونك هذا غير ان سامبل اكزومبل. العكس بالنسبه للكليان، هذا كيمثل هاد لوغمونطاسيون كتمثل للكليان افونتاج، حيت عوض ما يشد 2 دراهم على كل 100 درهم غيشد 5 دراهم، يعني 3 دراهم دو بلوس. العكس لو كا فاش كيهبط لوطو كان لوطو 2% ولا هو 0.5%. دونك هذا افونتاج بور لا بنك، حيت في الاول لا بنك دايره في بالها غتخلص 2 دراهم على كل 100 درهم. الوغ في تي 2 منين ولا 0.5% غتولي تخلص غير 50 سنتيم، يعني 10 دريال على كل 100 درهم. هذا افونتاج بور لا بنك. وبالعكس سي ان ريسك بور لو كليون، حيت الكليان داير في بالو غيشد 2 دراهم في تي 2 غيولي يشد غير 10 دريال على كل 100 درهم. دونك هذا ان ريسك بور لوي. دونك هنا فاش كيكون هذا هو لو ريسك دو تو دانتيري. كيف قلت لكم غنحط لكم لين دو ديسكريبسيون في الديسكريبسيون ديال هاد لا فيديو على فيديو باش تشوفوها باش تفهموا مزيان لانتيري و لو تو دانتيري. وخصكم تفهموا مزيان هاد لو ريسك دو تو دانتيري، حيت ليبيزود الجايه غنهضروا على لو ريسك دو تو دو شونج. وراه سي باغاي، ماشي بحال تقريبا، ولكن تقريبا بحال ولكن نفس البرانسيب. الا فهمتوا البرانسيب ديال لو تو دانتيري غيجيكم ساهل لو تو دو شونج. وغنحط لكم الناس اللي اول ما كيتفرجوا في لي فيديو في هاد لا فيديو هادي غنحط لكم دي ليان ديال لي زوتر فيديو اللي درنا ديجا باش تبقاو متبعين في لا سيري، تبداو من الاول وتتبعوا في لا سيري باش تبقاو اونشيني في لو كور ديالكم. وصلنا لا فان ديال لا فيديو ديالنا. ما تنساوش الناس اللي اول مره كيتفرجوا في لي فيديو ديالنا ما تنساوش تابوناو عندنا في لاشين، ديروا جيم لا فيديو، بارطاجيوها مع الناس اللي كيقراو معكم. ولا عندكم اون كيستيون حطوها في كومونتير باش نجاوب عليها.